الله ما وضع في بالك فكرة إلا لأنك قادر تحققها. أباكم تفكرون في هاي العبارة شوي. ما في فكرة مرت في بالكم إلا وأنتوا قادرين تحققونها، بس أنتوا اللي تختارون تتجاهلونها أو تحاولون. رب العالمين ما زرع في ذهنك هاي الفكرة عبث، ولا اختارك من بين كل هالبشر إلا لأنه عارف أنك تقدر. ارفعوا ايدكم لو في يوم خطرت في بالكم فكرة مشروع وقلتوا والله حلوة بس يمكن تفشل. ارفعوا، متأكدة انه في أكثر. شوفوا حوالينكم، شوفوا الأيادي المرفوعة. انتم مو برواحكم، أنا مثلكم، أنا كنت مثلكم. فكرة الفشل ترعبني، أخاف أفشل، أخاف أطيح، أخاف أشوف نفسي فاشلة. الكبرياء اللي صنعته لذاتي كان أكبر عائق، لكن يوم فهمت أن ذاتي ما أقيسها بعدد النجاحات بل بعدد المحاولات، بعدد المرات اللي وقفت فيها من جديد، تغير كل شيء. حسب دراسة أجرتها Global Monitor Entrepreneurship، 35% من الناس حول العالم ما يبدون مشاريعهم بسبب الخوف من الفشل ونظرة المجتمع لهم. إنزين ليش نخاف؟ أصلاً ليش نعطي المجتمع هالسلطة في اتخاذ قراراتنا عنا؟ ليش أفكر فلان شو ممكن يقول عن قرار يخصني أنا؟ العالمة النفسية نيومي آيزنبرغر أجرت دراسة أثبتت فيها أن عقل الإنسان يستقبل الألم النفسي والجسدي بنفس الطريقة بالضبط. يعني يوم إيدي تنجرح وينزل منها دم، الألم اللي أحسه في هاي اللحظة بالضبط نفس الألم اللي أحسه يوم شخص يحكم علي بنظرة معينة أو يشوفني بنظرة معينة. قبل افتتاح مشروعي فتحت كذا مشروع فاشل. اليوم أقدر أقول إنه فاشل، بس وقتها ما كنت أعترف بوجود هالمشاريع لدرجة إني ما خليت أي صورة أتذكرني فيهم. بديت بمشروع عبايات وفشل، وبعدها انتقلت لمشروع بطاقات إلكترونية وفشل. وهالمشاريع اللي كنت أعتبرها نقاط سودة في حياتي طلعت هي أساس وجودي اليوم. حبي لورش العمل وإني أجرب شيء جديد كان الدافع لبدء مشروعي. في يوم وأنا أدور ورشة جديدة أسجل فيها، خطرت في بالي فكرة الأرواج. كيف يصنعونها؟ أصلاً هل ممكن أصنعها في البيت؟ ومن هني بدأت رحلة البحث. جلو لاب بدأ من صالة بيتنا. تميت 6 شهور بأدوات وإمكانيات محدودة أحاول أصنع المكون الأساسي للروج، وهو الشمع. وبعد صنعه توقعت أنه خلاص عديت أصعب مرحلة، لكن الواقع أن العقبات استمرت، من الموردين لشركات التوصيل لين العاملات اللي يتغيرون كل شهر ولازم أرد وأعيد تعليمهم. تعالوا نغير مفهوم الفشل. ليش ما نسميه فرصة؟ ليش ما نسميه تجربة؟ صح أن الإنسان يوم يبدأ شيء جديد ما يتمنى الفشل، بس إذا نحن حسنا الصورة في أذهاننا ممكن نعتبرها دافع بدل ما نشوفها عائق. ترى أنا من وراء مشروع العبايات تعلمت أكثر عن برامج التصميم، ومن وراء مشروع البطاقات الإلكترونية تعلمت أكثر عن التسويق. وهالمشاريع اللي كنت أعتبرها شيء سخيف هي كانت الخطوات الصغيرة اللي وصلتني لافتتاح مشروعي اليوم. افتتاح مشروعي كان في جامعة الشارقة في حفل توعوي لسرطان الثدي، وما توقعت أبداً الإقبال اللي جاء على المشروع. عدد البنات اللي كانوا محاصرين العربة كان كبير، أو بالنسبة لي أنا كبير. كنت أشوف ويوهم متعجبة، ويوهم متحمسة، ويوهم مستغربة، بس الأغلب كان متحمس إنه يجرب. جلو لاب عبارة عن ورشة نعلم فيها البنات كيف يصنعون الأرواج بأنفسهم، يخلطون ألوان، يضيفون روائح، ويبدعون في صنع روج يعبر عن ذوقهم الشخصي. الأغلاط اللي استوت في هاليوم وايد، وأكبرها أني نسيت أشغل الثلاجة، فكانت القوالب تتكسر، وكنا لازم نرجع ونعيد للبنات من أول وجديد ونحاول نرضي الكل
في نص هالزحمة. أنا اليوم ما بجاية أتكلم عن قصة نجاح، لأني ما زلت في بداية مشواري. أنا اليوم حابة أقولكم إن في أفكار تستاهل الجهد، تستاهل الوقت، تستاهل التعب. عطوا نفسكم فرصة للتجربة. ورسالتي الأخيرة لكم: ابدوا، حتى لو من الصفر، حتى لو خايفين، حتى لو مش واثقين من النجاح، لأن اليوم يمكن تكون بداية نجاحكم. شكراً.